يا حب دمعك بخيط الليل عم ينسج كفن، يا حب دمعك بخيط الليل عم ينسج كفن، خيطان وجدلها على عتم الدهر ضوت بدن ضوت بدن، خيطان وجدلها على عتم الدهر ضوت بدن ضوت بدن. أنا فنانة فلسطينية، اسمي ميرا أبو هلال، عمري 23 سنة. بلشت مسيرتي الفنية من عمر 14 سنة، بلشت غنى وأنا بكورال المدرسة، واستمرت مشاركتي في الغناء في الجوقات وفي المشاركة بالمهرجانات والاحتفالات المحلية. حصلت على دبلوم في الأداء الموسيقي من كلية دار الكلمة الجامعية للفنون والثقافة. بلش شغفي في الموسيقى من أنا صغيرة، بحب الغنى كثير. فبعدين وأنا بعمر 17 سنة كنت عم بفكر إيش بدي أدرس، فدخلت أول إشي جامعة القدس عشان أدور على الإشي اللي بحبه. فجربت الأدب، كلية الأدب، وما لقيت أي إشي بحبه. فبعدين صار تفكيري إنه ليش ما أدرس الإشي اللي أنا بحبه اللي هو الموسيقى. فاتجهت لكلية دار الكلمة. طبعا أنا ورثت الغناء من والدي ومن عمي، كمان كانوا يغنوا في الأفراح والمناسبات، فأنا ورثت هاي الموهبة منهم. والأهل، يعني أهلي، كانوا الداعمين الأول بشكل كبير إلي. يعني بلشت القصة إنه في جلسة عائلية، يعني غنيت قدام ابن خالتي، وابن خالتي هو موسيقي ويعني وإله في هالمجال، فغنيت قدامه فانعجب في صوتي، فشاركت معه بفرقة يلالان للموسيقى والغناء، وهي فرقة فلسطينية محلية. فكانت انطلاقتي يعني من فرقة يلالان. الأغنية الفلسطينية دائما حاضرة بمشاركاتي في المهرجانات وبالاحتفالات، وأنا دائما بغني لفلسطين ورح أضل أغني لفلسطين، وأنا بتمنى إنه يصير عندي أغنية أغنيها عن فلسطين. أول أغنية كانت إلي في الإنتاج الفني هي بحر بيروت، وهي من كلمات الفنانة أمل كعوش ومن ألحان الأستاذ محمود عوض. تاني أغنية كانت إلي هي يا حزن، وهي من إنتاج الفنون الشعبية، فرقة الفنون الشعبية. وثالث أغنية كانت في الحركة بركة، وهي برضو من إنتاج فرقة الفنون الشعبية ومن كلمات وسيم الكردي ومن ألحان الأستاذ جميل السايح. بحب أنا اللون الطربي اللي هو الأغاني الكلاسيكية الطربية، زي الأغاني لأم كلثوم، أغاني وردة، ميادة، نجاة الصغيرة، وفيروز. وآخر مشاركة إلي كانت في برنامج كلام نواعم، وهو على أهم شاشة في الوطن العربي الـMBC. كانت تجربة كثير مهمة وجديدة إلي، ورح تفيدني في مسيرتي الفنية لقدام إن شاء الله. يما مويل الهوى، يما مويلية، ضرب الخناجر ولا حكم النادل فيا، يا ريت عيني بحار وانسكن كشفوني، يا ريت عيني بحار وانسكن كشفوني، لنعيش طول العمر عيش فلسطيني. يما مويلية ضربي